بكم، أنا فادي وذا عمار وهذا محمد يوسف. سنصلح هذه الطاولة. هذا مكسور معوج وهذا أوله، هذا مقطوع. سوف نركبه هناك يعني. نعم. وهذه ما؟ وهذه كولا. مش كولا. نفعل ما نحطها هيك ولا هيك، بدل الكبيرة تصبح وانتظارها بعد تصبح هكذا وتولي جديدة. يعني سوف نضع الكولا هنا ومن ثم نضع هذه في مكانها. لكن كيف هي الطريقة الصحيحة لكي نضعها في مكانها؟ متى نبحث عنها. أبحث عنها تو. حتى هذه هنا. عرفت. لا فادي عرفت كده. كل واحد يحاول فكرة أخرى ومرة. هذه صحيحة إذا عملتها توا فادي صحيح. ما المشكلة يا فادي؟ إذا تلك ليست ملائمة لهذه يعني. ليست ملائمة لمكانها. نعم. هكذا. هكذا. أذكي لازم تعملها كيف خو تعمل لازم تولي الدورة دائرة. بس ديرة الشكل يعني. خو ذي مريء هكذا يجري. تخلي لها هايلة انتي. كل أفلام ليست سهلة جدا يعني يا فادي. نعم. فيها القليل من الجهد يا. نعم. تصرفوا كالدولة كهو. كو. وبعد كده يصير هكذا. لأنها مائلة قليلا. نطيرها قليلا. لقد شاح سريعا. لقد شاح. أنا دع أحد أصدقائك يمسك برجل الطاولة ويضعها هو. عمال شد هيك خلي كذا. الصمت قد خيم على المكان. الجميع مركزون. لقد انتهت؟ لا هي قصر. بالك كيف صار فتحة جانبين نشوفها فيها بس لازم نشوف.
شو؟ لحظة مش الموضوع لا أعملها أكثر عمال تسوي انتهى ودعا سنذهب إلى الصلاة ثم نرجع بعد قليل. لا وداعا سوف نعود بعد. خليه يسخن شوي. خليه يسخن. ليه ما تخليه شايفين تحرق تحرق كيف ما عملت مرحبا بكم عدنا مرة جديد والذين نختلفون. تظن أنها يلزم شيئا تتفوق تيس عليه. حط حطانه برا. خليك مرخوف. حط بدلته ومحمد يوسف. لا هذا أنا إذا شنك بس هذاك علاش خاطر فادي معناها هذا الشي عمل وقتنا شكون هكفى مرجعك نعمل كل عادية باهي. يبدو أنها لم تسخن جيدا. أنا سهل. لا ما تسمعني. انتظر قليلا. نقعد نشد ولا سيف. الحين فرصة. انظر ماذا أحفظ فرشيتا. إذا لي اسمي فرشيت بحق فرشيت. بعدين نحطها منها باش تسخن هي بدك تعمل روحك من هكا. لا علي أنا بدي اسكت. ننتظر قليلا ننتظر. يا عمر امسك. احسنت. يا فادي. يبدو ان هذه الطريقة لن تنجح. يبدو ان الفيلم لن ينجح. فرشية احسن. نحاول بالفرشية او ستيل. ثم حضرت ستيلو. بالعربية نسميه قلم. قلم قلم الحبر. أحسنت. وقلم رميزة. تحدثني بفضلك. شو مستشفى نسيب فادي عشان ندخل في دايما. انتظر. هذا اخت. فادي ابقى هكا عند شد لحظة. شد الضغط. ناخذ ريح. أقول أعمل هكا أعمل هكا. صورني معاهم. لو بس نظهر حتى أنا في الفيلم. صورنا. انزل. أنا نازل. شاني كنت على محمد يوسف. نازل أنا. اقعد انزل ما تقولش نازل هكا. تعمل هكا. أشد علي القلم مال جدتك في الباهي. اوه ايه شنو هذا؟ ايه أحيد الفارس شنو
يبدو أننا قد فشلنا. مرة نربح مرة نخسر، تلك هي وهذه الحياة. اشتركوا في القناة. ولا تنسوا الاعجاب في الفيديو. وداعا الآن. وداعا. وداعا.